السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى متابعين عندي في الدنيا، يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسلامة. اللي لسه جديد معايا وما يعرفنيش، معاكم رشا عرفات. قناتي متنوعة وإن شاء الله بتعجبكم. احنا خلاص طلعنا من سوق السمك ولاية السيب سلطنة عمان، وما زلنا بنتمشى شوية في سلطنة عمان. اللي مشافش حلقة سوق السمك هسيب لكم اللينك إن شاء الله في صندوق الوصف، أو ابحثوا عنها وهتلاقوها إن شاء الله في قناتي. احنا طلعنا كده من سوق السمك ورحنا على المينا نتمشى شوية في المينا. ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للي لسه جديد. اللي بقى بيروح المينا بيصطاد، بيتفرج، بيشتري سمك من الناس اللي طالعة من البحر طازة. يعني بيتمشى كده مع الجو الجميل ده. زي ما انتم شايفين طيور النورس الجميلة والبحر، اهي المراكب اهيت من قرب. الجو الصراحة جميل، إبداع، مناظر حلوة. ممكن بيباتوا بالأيام يعني. جميع الجنسيات بقى اللي موجودة في السلطنة تحصلها تستمتع، بالذات الجنسية الهندية والباكستانية بيستمتعوا بالبحر. بصوا الأسماك في البحر ازاي تشوفوها، يعني انت وانت واقف تشوف الأسماك. في لانش مثلا، قارب، قوارب هنا لانش. ممكن رحلة بحرية، هذه رحلة بحرية، صيد الشبك، الناس بتصطاد. قوارب طبعا مش يدوية، القوارب بيبقى ليها هنا زي موتور يمشوا بيه. ناس بيقضوا أوقات فراغهم في الصيد. هذه رحلة بحرية لسه واصلة. كل واحد بقى بيصطاد بطريقته، يعني الصيد بطريقته. حتى الأطفال بيجوا هنا يستمتعوا بالصيد. حتى أقل شيء اللي ما معهوش بوصة. بصوا عامل زي إزازة كده وفيها الشعر وفيها السنارة ويرمي بيها. شوفوا هو بيرمي دلوقتي. يلا ارمي. يحط الطعم، يحط الطعم بتاعه حتى من غير سنارة، واسمه يسقط لأن هو فيه سمك تحت. شايفين السمك يجي ازاي على الطعم اللي هو حطه. شايفين السمك صغير. بسم الله. مش عارفة واضح معاكم ولا لا. السمك صغير جدا بيجي على الطعم. هو نظام تسقيط، يعني في مكانه كده السمك بيتجمع لحد ما يحصل ان حاجة بتاكل يروح شايلها. لسه ان شاء الله يصطاد. كل الطعم بس هيجرب تاني. ما شاء الله. ده مثلا حاطط سنارة وكذا، مثلا السنارة فيها كذا طعم، هيرميها يطلع مثلا 3 4 كده مع بعض. أنواع بقى تتفرج، يعني كل واحد بيضيع وقته بحاجة هو بيحبها، وفي نفس الوقت طلع رزقه، ممكن ياكل معرف ايه. تعالى نشوف هنا مجموعة أطفال بيصطادوا برضو بطريقة الصقر. شايفين السمك. ده عملها بطريقة الشبكة. بص الشبكة، بص السمكة سواها طلعت السمكة. ما شاء الله، لسه مطلعها حية. طبعا اللي احنا شفناه دوت سموه حبار، سموه صبيط. حط الشبكة لغاية ما وصل وراح
شايلها على طول عشان تفضل صاحية، حطها في الشبكة عشان تفضل صاحية. طبعا كل حد بيستمتع. دي شكلها شركة واحدة هي اللي جايبة مراكب الصيد دي كلها، شركة مع بعضها، مراكب مع بعض في شركة واحدة. جوفي 1 2 3 4 جايين يعملوا ريست ويطلعوا مرة تانية الصيد. شايفين المركب بتيجي تركن هنا بتفول، شايفين هو ماسكها اهو وبيفول عشان الموتور بتاعه البنزين او البترول مش الشيشة. اطفال كل انواعها بيجوا يقعدوا، هو الاطفال قدامهم يلعبوا اهي سكيتنج يلعبوا. عايز تنزل تتمشى من على البحر برضو اوكي. في مكان اهوت، اصلا ده مكان برضو جزء للصيادين بيشيلوا فيه المراكب بتاعتهم، اللانشات زي عشة صغيرة، في تلاجات بيحفظوا فيها الحاجة. الحاجات اللي هي السلك دي اسمها جوبة، بس ما اعرفش العمانيين بيسموها ايه الصراحه. هي عباره عن زي قبه زي ما انتم شايفينها كده، وفيها ايه زي فتحه في النص بيرموها عشان الاسماك تدخل فيها. طبعا الاسماك هي سهل ان الاسماك تدخل لكن ما تعرفش تطلع. اهي عن قرب بيحطوا طبعا طعم، بيحطوا عشب، بيحطوا كده. ف لازم يكون معاك 4x4 عشان الخبز. هو الجو جميل، الناس مستمتعة بالشاطئ يعني. اللي بتصور الشاطئ جميل يعني. طبعا الجزء ده كله اصلا كان ميه، اللي احنا فيه ده كان ميه. الشاطئ بصوا فين الشاطئ اهو، الرمله اهي، ده كان كلها ميه، كان فيه مد. دلوقتي اصبحت الميه بعيد. شايفين ده الطين ده كله، دي كانت ميه. الشط اللي هو عند هناك العربيه الركنه دي، شايفين الفرق ده كله. طيور ما شاء الله، سوق الطيور بقى اشكال والوان. هنا طيور شوفوا الوانها ما شاء الله ما شاء الله على الوانها. السوق فيه كل حاجه، في حمام باشكاله كبير صغير، طيور، فراخ او دجاج، ضيوف صغيره. حتى الأرانب، بصوا الأرانب أحجامها صغير كبير، أنواع. ما شاء الله أحجام. بس هي الأرانب هنا غالية جدا. سوق سمان او اليمان، احجام واشكال. كل ما تتخيلوا ممكن تحصلوا في سوق السوق.
بص الحمام. طبعا العصافير دي محطوطة في الشبكة انها اتباعت خلاص، هما بيحطوها في الشبكة لما تتباع. من 3 بس. على كام حبة؟ بص السمان ما شاء الله، ما شاء الله جميل، شكله جميل. فيها كل حاجة حتى البيض، كل شيء ممكن تتخيلوه متوفر في السوق من الطيور طبعا. حط لهم الاكل من فوق هم ياكلوا لحد ما يشبعوا. حتى المعيز يجيبوها هنا يبيعوها. فراخ، طيور، رومي، كل شيء كل شيء، حتى المعيز. سايبينه طليق جنبهم، سايبينه هو جالس منتظر نصيبه. طبعا الانواع ما شاء الله كتير. ما شاء الله كل الانواع بقى تختلف كتير كتير. ما اعرف ليه اسم هذا. هذا الحمام بري يا بس. حمام بري. حتى القطط يبيعوها، حتى القطط موجودة، صغيرة كبيرة. حاجات الانتيكات اللي ممكن تتحط في البيوت موجودة، يصنعوها ويبيعوها. خشبية طبعا. البغبغان. يا رب تكون جولتنا عجبتكم اليوم، وان شاء الله انتظرونا في الحلقة الجاية، حلقة جامدة جدا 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 ومغامرة جديدة من نوعها. اللي لسه ما اشتركش في قناتي سبسكرايب او اشتراك وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، والمشتركين لايك وشير لكل اصحابكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.